السلام عليكم، مرحبا بكم، وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم بزاف وطولت عليكم الغيبة، على بالي للاسف راني مريضه ال période هذه كامل من داو الولاد العطلة وانا في حاله الزدره لا حبت تخطيني. طليت عليكم اليوم فيديو خفيف ظريف، وصفه بسيطة وسهلة. وقبل ما نبدا الوصفة تاعنا اليوم نوري لكم كيما راكم تشوفوا مقروط الكوشة القسنطيني سلطان الصينية. البنات اللي حبت الوصفة ولا حبيتوا نديرها لكم بالتفصيل، parce que انا هنا خدمتو commande، وكما راكم شفتوا الطابع هذا راني حاولت نغير شوية ونتماشى مع الموضة، مع انه الطابع القديم تاع النجمة هو اللي يعني ما نستغناوش عليه، لانه يفكرنا ديما بالعادات والتقاليد نتاعنا. الا حبيتوا البنات الوصفة قولوا لي في التعليقات، بربي ان شاء الله راح نحطها لكم بالتفصيل الممل. وهنا كما راكم تشوفوا اليوم جيتكم بوصفه فول روس براطل على طريقتي البنات، parce que كل واحد كيفاه يديرو، كاين اللي يديروا شطيطحه وحده، كاين اللي يديروا في المرقه. هنا حكمت الفول تاعي، تحكموا الحبات الطريين الملاح، تنقيوهم مليح، تغسلوهم مليح مليح، وتنقيوهم من الحراف هذوك تاعهم، وتنحيو لهم هذوك الخيط اللي يجي في الجنب، هو اللي يجي قاسي كي تقصوه ما يتقصولكمش، وتنشفوهم مليح، تخليهم يستقطروا، وتحكموهم تقطعوهم رقاق كيما راكم تشوفوا. حكمتهم قطعتهم رقاق. نجيبوا المرميطه تاعنا نقطعوهم ونحطوهم فيها. هنا قطعت كمية يعني ماهيش كبيرة بزاف، على ما اظن شريت ب10,000، هو الكيلو تاعو 15 ولا حاجة كيما هكا البنات. المهم مش كمية كبيرة. قطعتها كامل وحطيتها في المرميطه، نحطها على النار البنات، ونخليها نحط لها شوية زيت، ودوك نداويها ب les épices والبصله، ونخليها تدبل مليح على نار هادية. كما شفتوا راني حطيت الزيت ورحت ربيت حبه بصله صغيرة ماشي كبيرة بزاف، ربيتها وزدتها على الفول تاعنا، نخلطها مليح كما قلت لكم البنات نهار الليلة باش يدبل في عقله كما نقولوا، يتكرمل كيفو كيف البصله، ويجيكم بعدا معسل وبنين. ها كما راكم تشوفوا خلطتها مليح. وهنا نزيد نضيف التوابل. اول حاجة ضفت الملح وضفت حبه جامبو البنات، des fois انا ندير فيه طريفه دجاج و des fois non، كيما اليوم ما حطيتش، سما حبيتها وصفه على السريع. حطيت كعبه جامبو، حطيت ملح، فلفل الكحل، شوية عكري حلو، وخلطت كامل المقادير مع بعضاهم باش يدخلوا فيهم les épices، ونخليه نغطي عليه ونخليه حتى يذبال، ما نزيد له حتى قطرة ماء، راهو يدبال وحده يطلق ماء. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما دبال لي، شوفوا هاي نقصت الكمية خلاص ما بقاتش. ها كما راكم تشوفوا هاني خلطته مليح مليح وذبال لي على الكيف. درك هنا نمرق بالماء. هنا البنات نسيت ما قلت لكمش، حطيت يعني نص مغرف طماطم تاع الباطه، نسيت ما قلت لكمش عليها وما صورتهاش. هنا نمرق بالماء ما نكثرش، ونحط له قرن فلفل حار ونخليه يطيب على راحته. البنات شفتكم بخير، طليت عليكم بالفيديو هذا، ان شاء الله تكونوا بخير، وديروا لي j'aime وفعلوا الجرس، وبربي ان شاء الله العودة بقوة باذن الله. راح نجيب لكم وصفات بما انه قرب الشهر الفضيل، ان شاء الله ينعاد علينا وعليكم بالصحة والعافية يا رب العالمين، ويدخل علينا بالخير والسرور والامان. متابعه البنات اللي مش متابعيني، ونقول لكم بقاو على خير وفي امان الله.